طالب بالعدل ومتوازن. يعني هي هاي الميزان العام عنده، لكن يعني لعله هذا اللي تقولين عليه جيد جدا، لكن ما ادري يعني شلون، ما اقدر احددهم بوظيفة معينة. لا يعني احنا نقول الانسب مش تحديد. هو فعلا كقاضي جيد جدا، كقاضي إذا يصير مفيد، يعني حسب التجارب. يشتغل ككيميائي اها مختبري، اها. ينجحون به جدا. زين، بعد عندنا العقرب، اكيد محقق، اكيد ضابط محقق، حيخليك تعترف، عنده صبر ولئيم. احس ضابط محقق كثر ما هو شكاك. مشكلة جماعة العقرب، يعني هم لانهم ما يثقون فيه. هم طاقتهم ما يعرفوها، ما يعرفون يستثمروها. احس انه العقرب افضل شيء اي وظيفه امنيه ريليتد للتحقيقات، لان يكشفون المجرم على الريحه، مش طبيعيين شو يكشفون الناس. من بعد عندنا من بعد العقرب القوس، شنو الوظيفه اللي تناسبه؟ البليد. القوس قائد عسكري. قائد عسكري وهو ما يفكر غير في نفسه. اي هو هيك، بدي اقول لك هم ما يفكرون الا بنفسهم، ما لهم شغله بالجنود. اي. بس يريد بس الانتصار. نص الجيش. ال الجدي شنو الوظيفه اللي تناسبه؟ بعدين لما نرجع له، بس شنو الوظيفه اللي تناسبه؟ الجدي الحكمه. تفكر، يفكر، فيلسوف، عنده رؤيه ما فوق بقيه الرؤى. الادبيات تناسبه، يعني الكتابه، الروايه. لا اعمق، هذا اللي تقولين عليه يناسب العذراء. لكن الجدي لا، طاقته اعمق. قبل شويه ذكرت الخضر عليه السلام، إنك لن تستطيع معي صبرا. هذه طاقة الجدي. يعني شو الوظيفة؟ الوظيفة بالخفاء، يحرك كل شيء وهو قاعد. شنو الوظائف اللي قد يعني مايسترو، في أي وظيفة يدخلها يكون المايسترو حقها بدون أن يذكر اسمه. اوكي، يعني حلو شغله باك ستيج، يعني وراء الكواليس ينجح اكثر. مثلا احنا نقول مدير تنفيذي. تمام. من بعد الجدي الدلو. بس نطيه المختبر ماله وخليه يفكر، وفعلا يطلع بافكار جهنميه ونتائج من البرج المخترع. صح. الحوت هو هذا اللي ما حد يعرف قيمته، لا هم يعرفونه ولا هو يعرف لنفسه. أصبحت لديه الظاهر والباطن سواء. مع أنه برج باطني كثير. برج باطني لكن هم ما يعرفون، وهي مرحلة راقية جدا. يعني شوف نهايات الأشياء، كأنه سيطر على الظاهر والباطن، السماء والأرض. حتى أنت شايف الرمز ماله سمكتان، دورة كاملة مسوين، يحتوي كل الأبراج دي. طب إيش ينفع كوظيفة؟ والله خلينا نقول رئيس جمهورية، يقضيها مناحة 24 ساعة، ما له شغلة. الوزراء يتعاركون، هو ما له شغلة، بس خلوني الكرسي مالتي. يصير شيخ عشيرة مثلا،
عشيره والابناء يتعاركون براحته، بس هو يقعد. إيه. مناير كلهم ينظرون لهم نظره ابويه يباوع عليهم. يا حبيبي، هذا لو جاء رئيس جمهورية البلد دي تنتخب بعد سنة البلد الأكثر حزنا في العالم. يلا خلينا نعطيه طبيب نفسي ما يخالف. حلو، أنا معاك في دي. إيه. دكتور نفساني روحاني يشيل من على الناس البلاوي اللي تجيهم، لأن الحوت ساحب يشفط بلاوي الناس زي ما قلت أنت آخر مرة. حيل دكتور يعني الحاجات دي، بس لا يروح على القيادات، ما القيادات ينكب أمنا. لا هو شو اسمه وظيفه رمزيه ترى، يعني منصب رمزي ياخذ. لا خليه الناس تروح تفضفض له وهو يبكي معاهم. هذا حبيبي أستاذي، شكرا جزيلا. أنا عارفة إني أخذت عيوني لك عيوني. نكست من عليهم ان شاء الله. بإذن الله. اللاعب القادم نحكي بتفاصيلها الجدي والدلو والحوت. شكرا. لكم كل الهلا بيكم. سوي لي مسبحة أمانة فيها أحجاري اللي تناسبني، بس 101 والخيط ما ينقطع. أنا ما عادش في عندي مسبحة تمشي، كلهم يتقطعون. تدللني يعني بشرفك، بس فيها أحجاري. صار خلي لي يا رب، تسلم لي. السوار باقي بعده يمش لو دفع؟ اثنين مو واحد. هاي هي راح يجي شويه السبحه سوار همينه. والله، وحتى السوداء اللي اعطيتها لي وعطيتها لامي هي عندي اياها. ما تشوفي دايماً السوداء مال التحصين قصدك غير؟ هي اللي حطها، قلت لي لا تبينينها برا، حطها دائما تحت الهدوم. حلو اللهم يحرسكم ان شاء الله. يا رب حبيبي، تعبناك. عيوني. لا بالعكس كل الهلا بكم. على خير. سعيدة ان شاء الله. حبايبي تصبحون على خير، نلتقي في اللقاء القادم. ان شاء الله. في امان الله.